السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم لا سو بارتي اش، غادي نديرو فيها لا كونديسيون دو كولينياريتي. دونك نبداو بلا ديفينيسيون اي بروبريتي. دونك في لا ديفينيسيون عندنا سوا u des coordonnées x y et v un vecteur d'abscisse alpha et d'ordonnée bêta. مال هادو دو فيكتور du plan menu de base et G. Donc هنا بغينا نديرو لا ديفينيسيون تاع شنو هو الديتيرمينون. Donc le déterminant des vecteurs u v dans la base et G شنو هو I. الرمز تاع الديتيرمينون هو هذا، خدينا دوك ثلاثه الحروف الاولانيين دي او تي. الديتيرمينون تاع لي فيكتور u v شحال كيساوي هادي نوطاسيون تاعو. هاد ديتيرمينو هادي هي النوطاسيون تاعو. كنديرو هنا واحد العمود هنا ونديرو عمود هنا. اش كنديرو هنايا؟ كنديرو لي كوردوني تاع الفيكتور الاولانيه اكس اي. كنديرو هنا لي كوردوني تاع الفيكتور الاولانيه وكنديرو هنا لي كوردوني تاع الفيكتور الثانيه في الفا بيتا. مزيان. وهاد ديتيرمينو شحال كيساوي؟ كنديرو هذا بحال كنديرو كروا، هذا في هذا اكس في بيتا ناقص هاد الناقص كاينه في القاعده ناقص شنو؟ ناقص هذا في هذا اكس في بيتا ناقص يكراك في الفا. هذا هو الديتيرمينو. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هو الديتيرمينو. هادشي اللي كيساوي. دونك هنا غادي نديرو دونك هاد البوان راها ديفينيسيون وهاد البوان راها بروبريتي. دونك لا بروبريتي شنو قالوا لنا؟ عندي جوج تاع لي فيكتور غادي نقولوا بان على دوك لي فيكتور u et v راه سون كولينيير، غادي يكونوا دوك المتجهتين بجوج مستقيميتين كولينيير. فوقاش؟ سي سولمون سي الا كان ديتيرمينون ايكال زيرو. دونك الا كان ديتيرمينون ايكال زيرو غنقول بان لي فيكتور راه سون كولينيير، و الا كانوا لي فيكتور كولينيير دونك الديتيرمينون غادي يكون ايكال زيرو. نمشيو لابليكاسيون. لابليكاسيون الاولانيه عطاونا قالوا لنا مونطري كو u d'abscisse 3 est d'ordonnée moins 2 et v d'abscisse moins 6 est d'ordonnée 4 sont collinéaires. Donc on a donc باش نشوف واش كولينيير ولا لا دابري لا بروبريتي اشنو غادي نمشي نحسب الديتيرمينون. دونك بويسكو هنايا في لا كيسيون قالوا لي مونطري كو دونك هاد لي دونك الديتيرمينون غادي نلقاه ايكال زيرو وغنقول بان راه لي فيكتور سون كولينيير. دونك اون ديتيرمينون تاع شنو؟ تاع u اي في ايكال شحال كيساوي؟ كندير هاد العمود بحال هكا. اشنو كنحط هنا؟ كنحط هنا لي كوردوني تاع u 3 موان 2. واش غنحط هنا لي كوردوني تاع في موان 6 و 4. ماشي غنقول ايكال زيرو، لا خصني نحسب. دونك الديتيرمينون شحال كيساوي؟ اش كندير هذا في هذا ناقص هذا في هذا في هذا ناقص تاع القاعده. هادشي اللي كاين هنا فوا هادشي اللي كاين هنا ناقص تاع القاعده هادشي اللي كاين هنا فوا هادشي اللي كاين هنا. دونك غنمشي نطبق هادشي اللي كاين هنا هادشي. دونك غندير هي شنو؟ هي 3 فوا 4. هاد المو هادي تاع القاعده موان 2 فوا موان 6. دونك 3 فوا 4 هي 12. الموا مع الموا غتعطينا البلوس والبلوس مع الموا غتعطينا الموا و 2 فوا 6 هي 12. دونك 12 موان 12 هي 0. دونك لقينا الديتيرمينون ايكال 0. دونك اش غنقول بان لي فيكتور اي و في راه سون كولينيير. اصلا في لا كيسيون راه قالوا لي مونطري، دونك ضروري خصني نلقى بويسكو في لا كيسيون قالوا لي مونطري دونك خصنا نلقى في الديتيرمينون ملي غنحسب خصني نلقى 0 ضروري. ما لقيتش 0 راك غلطتي في الحساب ولا لا كيسيون غلطه. دونك u et v مالهم sont collinéaires.
نتمنى هادشي يكون مفهوم ومبسط. لا كيسيون 2. لا كيسيون قالوا لنا ديتيرميني لو ريال بسي، هذاك الرمز سميتو بسي، ساشون كو ان اي ان سون كولينيير. لابسيس تاع ان هو 1 والاوردوني تاع ان هو 3. لابسيس تاع لو فيكتور ام هو بسي موان 2، هو بسي موان 2. لابسيس تاع ان شنو هو لابسيس تاعها؟ هو بسي موان 2. شنو هو الاوردو تاعها؟ هو 5. دونك شنو هو دابا المشكل؟ قالوا لنا حددوا لا فالور تاع هاد بسي هادي علما ان هاد ان ام راه سون كولينيير. دونك اون شنو اللي كاين دابا؟ شنو في ديك لا كيسيون اشنو هو المعطى وشنو خصني ندير؟ المعطى هو ان ديك ان ام هذوك جوج تاع لي فيكتور ان اي ام راه سون كولينيير. وشنو خصني ندير؟ هذا هو المعطى، واللي خصني نجاوب عليه هو نحدد لا فالور تاع داك لو ريال بسي. دونك اون ان اي ان كي دايرين هادو سون كولينيير ياك. Alors, donc puisque هادو sont collinéaires, donc d'après la propriété هاديك NM الديتيرمينون تاعهم غيكون égal à 0. Alors, الديتيرمينون دو فيكتور NM غيكون égal à 0. Alors, اشنو هو الديتيرمينون تاع هادشي؟ دونك غندير هنا لي كوردوني تاع N اللي هي 1 3 وغندير هنا لي كوردوني تاع ام. شنو هما لي كوردوني تاع ام؟ شنو هو لابسيس؟ لابسيس هو بسي موان 2، هذا هو لابسيس. وشنو هو الاوردوني؟ هو 5. هادشي خصو يكون ايكال 0. علاش؟ لان عندي لي فيكتور سون كولينيير. مزيان. دونك شنو غندير دابا؟ غندير 1 في 5 موان 3 في هادشي، وما تنساوش داكشي راه غيكون ايكال 0. دونك غندير 1 فوا 5 اللي هي 5 موان 3 فوا هادشي. عافاك غير ملي دير 3 ضروري هادشي ديرو اونتر بارونتيز ايكال 0. الور 1 فوا 5 هي 5 موان 3 بسي، وهنا موان 3 مع موان 2 هي بلوس 6 ايكال 0. الور دونك 5 بلوس 6، 5 بلس 6 هي شحال؟ هي 12 ياك. دوك عطاتينا 12 موان 3 بسي ايكال 0. الور شنو غندير هنا؟ غندي انا دونك 3 بسي، عندي هادي لهنا غتكون عندي 3 بسي ايكال 11. alors donc بسي غتكون كتساوي 11 sur 3. دونك هذه هي لا فالور تاع بسي. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دونك بسي هي باش يكون هادو كولينيير ولا ساشون كو هادو كولينيير غتكون بسي هي 11 sur 3. هادشي الا ما غلطتش في الحساب. ندوز دابا لهاد ليكزيرسيس هذا. في ليكزيرسيس عطاونا سوا ان بارامتر ريال بلا ما تبرزتكم هاد البارامتر هادي. بارامتر هي ام نغيل. اش اللي ديروها دابا في راسكم؟ مال ام واحد المجهول حقيقي. مزيان. فلا كيسيون اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا اون كونسيدير لي فيكتور. عطاونا الفيكتور او، الفيكتور في والفيكتور دبليو، ولكن لاحظتوا معايا في ديك الفيكتور دبليو كاين واحد البارامتر تما ام. دونك في بتيتا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا étudier la collinéarité de U et V. الا رديتو البال في لابليكاسيون شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا مونطري. ملي قال لك مونطري ضروري خصك تلقى الديتيرمينون ايكال 0. فهاد لا كيسيون شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا étudier. دونك غنمشيو نحسبوا الديتيرمينون. الا لقينا ايكال 0 غنقولوا بان هاد اي في راه سون كولينيير. لقينا ديفيرون دو 0 غنقولوا بان اي
et V ne sont pas collinéaires. قال لك étudier مازال ما عرفناش ماشي بحال لا كيسيون اللي في لابليكاسيون قال لك مونطري ضروري خصك تلقى زيرو. دونك هنايا غنمشي نحسب الديتيرمينون. دونك اون ا ديتيرمينون تاع U et V شحال كتساوي؟ كندير هنا قلت لي كوردوني تاع U. عافاك لي كوردوني تقدر دير لي كوردوني تاع U هنا ولي كوردوني تاع V هنا، ولا تحط لي كوردوني تاع U هنا ولي كوردوني تاع V هنا، حتى هي راه صحيحه بحال. انا كنحط لي كوردوني تاع U هنا ولي كوردوني تاع V هنا. تقدر انت تحط لي كوردوني تاع U هنا ولي كوردوني تاع V هنا وتطبق نفس القاعده. دونك غنحط لي كوردوني تاع U. شنو هما لي كوردوني تاع U؟ شنو هو لابسيس؟ لابسيس هو الكويفيسيون تاع اي اللي هو موانزه. ها هي دمو هادي. شنو هو الكويفيسيون تاع اي؟ راه هو ناقص. هذيك الناقص راه هي ناقص اي، راه هي ناقص واحد اي. ها هو. وشنو هو الاردني؟ هي بلس 2 اللي هي 2. بالنسبه للفي لابسيس هو موان 4. وشنو هو الاردني؟ هو 1 حيت كانت ما بلس جي، زعما بلس 1 جي بلس 1 جي. دونك شحال كيساوي هادشي؟ ناقص 1 في 1 اللي هي ناقص 1، ناقص 2 مضروبة في ناقص 4 اللي هي ناقص 1 زائد 8 اللي هي شحال؟ اللي هي 7. 8 ناقص 1 على 7. وكي دايره 7 هادي؟ راه ديفيرون دو زيرو. دونك بويسكو لقينا ديتيرمينون ديفيرون دو زيرو، دونك U et V ne sont pas collinéaires. Donc U et V ne sont pas collinéaires. نتمنى هادشي يكون مفهوم. La question petite b. Petite b شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا déterminer la valeur de paramètre m pour que U et W soient collinéaires. ملي يقول لك في لا كيسيون pour que اعتبرها بحال هي sachant que، بحال هي علما ان. دونك هنا شنو اللي معطي؟ غادي نعتبروا بان U et W راه سون collinéaires. وشنو خصني ندير؟ خصني نحدد لا فالور تاع ديك الان. دونك اون U et W كي دايرين sont collinéaires. Alors donc puisque U et W sont collinéaires donc غيكون الديتيرمينون تاعهم ايكال زيرو. هادشي دابري داكشي اللي درنا في الاول تاع لا فيديو. الوغ شنو هما لي كوردوني تاع U؟ هما هادو موان 2. وشنو هما لي كوردوني تاع W؟ شنو هو لابسيس؟ لابسيس هو 2 موان 3. 2 موان 3 هذا هو لابسيس. وشنو هو لوردوني؟ لوردوني هو الكويفيسيون تاع جي اللي هو بلس 2 اللي هي 2. كي داير هادشي ما تنساوش راه ايكال زيرو. الوغ دوكا تعطينا موان 1 فوا 2 اللي هي موان 2 موان تاع القاعده 2 فاكتور تاع هادشي. ديما ملي تقول عندك شي حاجه دونك ضروري هنا بناء اخر هنا ضروري خصك لي بارونتيز عافاك. الا ما درتيش لي بارونتيز راك زلقتي غادي توقع في الاخطاء. دوكا تعطينا موان 2 هنا ال2 مع ال2 تعطينا موان 4 ان، وهنا موان 2 مع موان 3 تعطينا بلس 6. هادشي كامل ايكال زيرو. دونك هنا موان 2 بلس 6 راه هي 4. دونك 4 موان 4 ام ايكال زيرو. الوغ شنو غادير هنا؟ غادي نفاكتوريزي ب 4. دوكا تعطينا 4 فاكتور دو 1 بلس ام ايكال زيرو. الوغ هنايا عندي البرودوي ايكال زيرو. دونك 4 ايكال زيرو ولا 1 موان ام ايكال زيرو. هنا 4 ما كتساوي الزيرو. دونك كيعني هادشي بان 1 موان ام ايكال زيرو. دونك رجع موان ام لهنا غتعطيك ام ايكال 1. دونك هذه هي لا فالور تاع ام باش تكون U et W sont collinéaires. ندوز لا كيسيون 2. اسمحوا لي عافاكم. مزيان.
دونك في لا كيسيون دو قالوا لنا اون كونسيدير لي بوين ا بي اي سي. الا لاحظتوا في لي كوردوني تاع ديك سي كاينه ان في لابسيس وكاينه ان في لوردوني. قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني لا فالور دو ان sachant que C appartient la droite AB. نسيبوزي بأن هذا هو لا droite AB. دونك بويسكو هذا هو لا droite AB دونك غيكون باس بار A وغيكون باس بار B. مزيان. قالوا لنا دابا حدوا لا فالور دو ام ساشون كو علما ان شنو كي داير سي البوان سي راه ابارتيان لا دروات ا بي. دونك سي تقدر تكون هنا تقدر تكون اونتر ا بي وتقدر تكون هنا. انسيبوزي باغ اكزومبل راه كاينه هنا. دونك الا كاينه سي تما دابا سي غتكون ابارتيان ا بي دونك غتكون من بعد بي ولا بيناتهم ولا فيما درتيها بحال بحال صافي. يلا اون يلا حاولوا نشوفوا دابا كيفاش غادي نريجي لا ريبونس. اون سي كي داير سي عطاوها لنا تما راه ابارتيان لا بي. مزيان ها هي سي ابارتيان لا بي. دونك هنا اش ممكن نقول؟ شوفوا معايا نحاولوا من تما نخرجوا جوج تاع لي فيكتور يكونوا كولينيير. دونك هنا شوفوا معايا هنا هاد الفيكتور ا بي هاد الفيكتور هادي ا بي مع بي سي ولا ا بي مع ا سي. كي دايره ا بي مع ا سي كي دايرين لي سيبور تاعهم. السيبور تاع ا بي ملي كنقول السيبور هو زعما هاد لا دروات هذا ا بي والسيبور تاع ا سي هو هاد لا دروات هذا. كي دايرين دوك لي دروات سون باغالي ياك. دوك اش ممكن نقول على دوك لي فيكتور ا بي ا سي collinear. Donc alors AB et AC مالهم sont collinear. ما بقاش ليا فين نكتب ديك الصون المهم غيكونوا collinear. مزيان alors دونك الا كانوا هاد لي فيكتور collinear دونك دابري هادشي اللي درنا هنايا في هاد لا بروبريتي هادي غيكون ديتيرمينون تاعهم ايكال زيرو. دونك ديتيرمينون ولا الور الديتيرمينون تاع الفيكتور ا بي مع الفيكتور ا سي غادي يكون ايكال زيرو. الور مزيان غندير دابا هنا ديتيرمينون ايكال زيرو. مزيان دونك اشنو كنحط هنايا؟ كنحط هنا لابسيس تاع هاد الفيكتور كنحط هنا لوردوني. دابا غنمشي نشوف لابسيس تاع ا بي. اشنو هو لابسيس تاع ا بي؟ هو لابسيس تاع بي مو لابسيس دو ا. دونك عطاتنا هي 3 موان 2 هذا هو لابسيس. وشنو هو لوردوني؟ لوردوني هو 5 موان 3 5 موان 3. مزيان هادو هما لي كوردوني تاع ا بي. شنو هما لي كوردوني تاع ا سي؟ ا سي دونك هو لابسيس تاع سي مو لابسيس دو ا. شنو هو لابسيس تاع سي؟ هو ام موان 1 هذا هو لابسيس تاع سي. هادشي كامل غادي نقصو منه لابسيس دو ا اللي هو 2. دابا غندوز لوردوني. لوردوني تاع الفيكتور ا سي هو لوردوني تاع السي اللي هو 3 موان 2 ها هي 3 موان 2 وغادي نقصو منه لوردوني تاع ا اللي هو 3. الور يلا غادي نحسب دابا ولا قبل واخا اشنا هي 3 موان 2. دوك غندير هذا في هذا موان هذا في هذا. مزيان يلا 3 موان 2 راه هي 1 فوا هادشي هنا غتعطينا ضروري خصك هنا لي بارونتيز عافاك 3 موان 2 موان 3 راه هي موان 5. الموان تاع القاعده 5 موان 3 اللي هي 2 فوا هادشي ضروري عاوتاني خصك الاقواس غدير هي ام موان زاه موان 2 راه هي موان 3 وما تنساوش هادشي كامل راه ايكالا زيرو. الور بقى ليا نحسب غنلقى ايكواسيون وغادي نجبد منها لا سوليسيون هذاك هو ام. مزيان دونك هنا شي حاجه فوا 1 هي ديك الحاجه
مزيان. دونك هنا غادي نحاول نديفلوبي بديك موان 2. موان 2 في ام هي موان 2 موان 2 في موان 3 هي بلس 6 ايكال 0. الوغ دونك 3 موان ام راه هي ام. موان 5 بلس 6 هي بلس 1 ايكال 0. الوغ دونك ام شحال كتساوي؟ ايكال موان 1. هز هاد الواحد ودير هادشي غتعطيك ام ايكال موان 1. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوف معكم لا دوزيام بارتي في هاد الكور هادي اللي هي لا دروات ديفيني بار ان بوين اي ان فيكتور ديريكتور. والله يعاونكم وتهلاو في ريسكم.